العالم كله كان بيضحك سنة 1964 على شاب عنده 22 سنة بس اسمه كاشيوس كلاي. كاشيوس بقى ضحك الناس عليه في ايه؟ انه ماشي في كل حتة عمال يقول انه هيكسب الوحش والاسطورة سوني ليستون لو بس خد الفرصة. الناس قالت لك بس الواد ده من كتر الضرب جات له تربانة في دماغه وخلاص عقله فوت وبقى مجنون. حتى زمايله الملاكمين يا اخي قالوا ده رايح يتقتل على الحلبة. شفت زمايلك هيتكلموا عنك ازاي لما تفكر انك تبقى حاجة؟ لكن الشاب ده يا جماعة ما كانش بيهزر. الشاب ده هو نفسه اللي لو طلعنا بالتاريخ لقدام شوية وبالتحديد في اليوم اللي بيقعد فيه على ترابيزة المؤتمر الصحفي ضد الآلة البشرية جورج فورمان ويبدأ يحكي ويقول عن ماتشه مع سوني ليستون كذكرى لبداية انطلاقه، وهو قاعد وشايف الناس بتضحك عليه وبتسخر منه وهو هيلاعب جورج فورمان، بيقول لهم انتوا برضو كنتوا بتسخروا مني كده قبل ما اهزم سوني ليستون. ويفتكر بقى ويقول لهم that's when little Cassius Clay from Louisville, Kentucky came up to stop Sonny Liston. The man who annihilated Floyd Patterson twice, he's gonna kill me. شوف يا اخي لما تبقى واثق في نفسك قوي وبرضه يضحكوا عليه برضه في المؤتمر، رجعوا المؤتمر ده واتفرجوا عليه هتلاقيهم برضه كانوا بيضحكوا والضحكات بتاعتهم ماليه الصاله، وبرضه بيدمر الاسطوره جورج فورمان كعادته. لما نرجع بقى لايام سوني ليستون مره تانية والشاب الصغير ده يجيله فرصه حظه انه يلعب الماتش قدام سوني ليستون، الملايين اتفرجوا على الماتش ده. 85 ل 90% من الرهانات كانت رايحه لسوني ليستون. وبالرغم من كده تفتكروا ايه اللي حصل يا جماعه؟ الشاب الصغير كسر كل التوقعات، قال لهم لا انا صغير بس على الحلبة بحير. سوني ليستون الوحش المخيف اللي دمر تاريخ وحوش تانيين زي فلويد باترسون وكليفلاند ويليامز وزورا فولي، محمد علي النهارده هيسيب بصمته عليه. بيبدأ الماتش ومحمد علي بيدخل الحلبة كاندر دوج. الناس كانت شايفه في اليوم ده ان سوني ليستون هيقزقزه كده على الحلبة، وده اصلا ان الصحف كانت بتتريق عليه، كانت مسمياه الفتى المهرج. محدش كان مصدق خالص انه ممكن يكمل حتى 3 جولات بس قدام سوني ليستون. بيبدا الماتش وبتبدا الجوله الاولى ومرحله جس النبض على الحلبة، ويبدا محمد علي يدخل في جو المباراه، وبيبدا في الجوله الثالثه علي بيدمر وش سوني ليستون. علي بيبدا يلعب ويتحرك ويضرب بسرعه خياليه، وعين سوني ليستون ورمت في الجوله الثالثه. الناس هنا بدأت تقول ايه ده؟ الواد ده شكله ما بيهزرش يا جدعان. بين الجولة الرابعة والخامسة علي بيصرخ ويقول انا مش شايف. راح في الكورنر لانجيلو داندي المدرب بتاعه وقتها وقال له ان انا مش شايف من عيني، حاسس ان في حاجة بتحرقني في عيني. وكان في شبهة كده لكن ما اثبتتش رسميا ان في مادة كريم التسخين عارفينها زي الموف او زي الحاجات اللي بندهنها على جسمنا عشان الورم اب قبل الماتش، اتحطت على الجلافز علشان تسبب له الكلام ده. وفي الفترة دي ما كانش اسمها الموف، كانت مادة اسمها اللينيمنت، والمادة دي لما هتتحط على الجلافز هتسبب حرقان وتخلي الملاكم ما يشوفش قوي ويتوتر، فالملاكم اللي حاططها يبدأ ان هو يلعب عليه. كأي مدرب حكيم وقتها انجيلو داندي قال له اتحرك واهرب وما تقفش لغاية لما عينك ترجع ترتاح وتشوف بيها، لكن ما تستسلمش وما تسمحلوش انه يضربك. انت النهاردة ده يومك، انت معجزة يا ابني. هنا لحظة الإرادة وهو يعتبر شبه أعمى على الحلبة قاعد يلف يجي 3 دقايق كاملة عمال يهرب من الضربات من غير ما يتضرب ضربة قاضية. في الجولة السادسة بيبدأ كاشيوس كلاي يرجع تاني يسيطر على المباراة، ويبدأ ان هو يضرب بسرعة ودقة عالية جدا. ليستون اصلا من كتر الضربات وسرعتها فقد السيطرة على الحلبة. وهنا بقى بدأ الجمهور رأيه يتغير ويقول لك كلاي بدأ يسمع اسمه في الصالة كلها. بعد نهاية الجولة السادسة سوني ليستون بيرجع للكورنر بتاعه وبيقرر الانسحاب، وده الوقت اللي محمد علي بيجي فيه ويقول أنا زلزلت العالم. من اللحظة دي بتتولد أسطورة اسمها كاشيوس كلاي اللي بعديها بفترة قصيرة هيتحول لمحمد علي. بصوا يا أبطال، مفيش حاجة اسمها مستحيل، دي مش كلمة دارجة بتتقال، دي حقيقة بيصدقها ناس معينين تفكيرهم مؤمن بأنهم مش عاديين وحاسين دايما ان قيمتهم غالية وليهم دور مؤثر في الحياة. فطول ما انت جواك ايمان بنفسك ما تسمحش للناس انهم يكتبوا نهايتك، لان انت الوحيد اللي من حقك تكتبه. ربنا اداك القلم بانه ادالك فرصة الحياة اللي انت فيها وقال لك اختار طريقك واسعى، وانا هسبب لك الاسباب علشان اساعدك. لازم تصدق وتآمن في نفسك اولا علشان بعدها
الناس تصدقك وتلمع في عينيهم ويثقوا فيك ويؤمنوا بيك. فدايما خليك فاكر السيم اللي ما بيننا، انت بطل قصتك.